حياة bonjour، واش كاين تمسخير هذا؟ ما انا ما ناكلش ميرسي، مانيش مليحة انايا. واش به le directeur هذا اللي جابوه récemment؟ جاب الطريقة الياما اللي جاب بدا يبدل في les postes كيما يحب هو، كيما تهوالو. انا كنت في DRH، انا ال poste تاعي فوق في DRH مع ال RH et tout. جا قال لي تخدمي لتحت مع ال secrétariat. De quel droit يبدل لي le poste؟ De quel droit؟ قولي لي de quel droit؟ انا قلت له عندي، قال لي زعما حقا حقا 3 jours نشوف فيك، ما خطره ما جيتيش كامل، ما قلتيش، ما بلغتيش، خطره كي تجي بزاف en retard، الخدمة ديالك ما كاينش تكمليها، تكملها stagiaire. علاش واسمها stagiaire؟ لازم تكمل الخدمه، واسمها stagiaire تتعلم، راني نعلم فيهم انايا. En plus قلت له عندي راجل، عندي مسؤوليات، عندي عجوزتي، وعجوزتي شكون يلبسها وشكون يوكلها وشكون يعطي لها الدواء لو كان ماشي انا؟ الوساتي كاع عايشين بعيد، شكون يرفدها؟ وعندي ولادي، لازم توكلي وتلبسي وتلحقي المسيدات، وراجل لازم نوجد له. اختي حتى نكمل كاع هادو وعندي شغلي باش نجي. اخاه بعد il est fou. انا je vais faire rapport، انا ما نحبش هاد التمسخير. سمحي لي، بوحلواتي كي كان الله يذكرو على الخير، سمحي لي، il était compréhensif، كان يتفهم وما ينحيليش مسكين même pas النهار. هذا il est fou في راسو من الاخر. J'ai pas aimé انا du tout.